نساء كبيرات من هذا الحجم الاجتماعي بوجوده الإنساني والحضاري. كي نسأل أنفسنا سؤال: كيف تواجه المرأة هذا الغول القائم الآن اللي اسمه الإرهاب مثلا، والذي يرمي بظلاله على نحور المجتمع العراقي في أدق تفاصيله وزواياه، لكي يحاول أن يعطل مسيرة النمو الاجتماعي، وبالتالي يضرب مرتكزات الأساسية ومراكز الضبط الاجتماعي والأخلاقي فيه من خلال شخصية المرأة. والست صبيحة تعمل على خلق موازنة مثالية، يعني ليست موازنة نحن نتعاطاها الآن عندما نتحدث عن المرأة في المعادل الموضوعي مع الرجل. لا يمكن أن نضع موازنة محددة، لأن الرجل رجل والمرأة مرأة في المجتمع العراقي. الرجل ذكوري، المجتمع ذكوري، الرجل قبل، الرجل عشائر، الرجل تحدوه نوع من التصرف والهيمنة في شخصيته، يرى حتى وإن كان مثقفا، حتى وإن كان متنوعا، حتى وإن كان ممكن في عملية الاكتساب المعرفي والثقافات، يبقى هذا السؤال قائما: كيف ينظر للمرأة؟ هنالك نظرة مستترة تأخذ شكل علمية للمرأة عبر اعتقاد المرأة واعتبارها هي فاضلة ومشبعة لرغباته ولذاتها وجنسياته وكذا. أنا صادفني كثير من حالات في أعماق الريف العراقي عندما ذهبت لمهمات صحفية ولقاءات وحوارات، وجدت أناس يتكلمون عن المرأة بطريقة نحن عندما نقول سأذهب إلى الحمام أقول لصاحبي تكره. هناك يتكلمون عن المرأة ويقولون تكره المرأة، أو تكره الحرمة كذا، فعلت كذا، جاءت كذا. فهذه الكلمة الاستفهامية التي تطلق قبل ذكر اسم المرأة، هذه بحد ذاتها كمشكلة عندما تعمل عليها الصبيحة في سبيل خلق الموازنة الصعبة للغاية في جعل اضطهاد المرأة في مقابل اضطهاد الرجل. هذه حالة جنونية بحد ذاتها، لأن المرأة بالأساس اضطهادها يتكامن على أساس موقعها الضعيف، أما اضطهاد الرجل هو قائم على أساس احتمال من خلال القوة للاضطهاد. وكأن يكون رجل سياسي اعتقلوه، تحمل ما تحمل، خرج من الاعتقال، مارس حياته بشكل طبيعي. لكن المرأة عندما تقمع داخل المنزل، تقمع في حرياتها وفي إشكالية تلقيها المعرفي والثقافي والدراسي والتعليمي، إنما هي المستغلين بذلك حالة الضعف الذي يصيب روحها، قلبها وعقلها، ارهاصاتها، وكل ما يعتبر في داخلها، يعني اضعاف لكل هذه المنظومات الحسيه والمدركات من اجل استعبادها. اذا المسجلات اللي حصلت ما بين الرجل والمراه في بعض ما قراته في هذه الصفحات القليله، انه هي تريد تثبت دور لا تدين الرجل في كل الاحوال، هي ليس الى نجاح، انما هو تبقى موقع معين للمراه للرجل لتوجيهها باتجاه النزول من هذه العلياء وهذا الكبرياء الكاذب الذي يعمل به الاتجاه في التعامل مع المرأة. أنا لا أريد